بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم عن موقع عن احداث بورسعيد اللي حصلت في ماتش الاهلي والمصري، وانا كاتب قصيده فيها بقول بعنوان خايف على بلدي، خايف على بلدي، خايف على ولدي، خايف عليك يا مصر. بعد ما كنت سلام وبعد ما كنت امان، يا خساره يا بلدي، بقيت حديث العصر. فيك هموم كتيره وحالتك يا مصر خطيره، والله معاك يا مصر. والامتى والله يا مصر هيسوق بينا الحال؟ انا بسال سؤالي ده لكل راجل عاقل، وبسرعه عايز الرد اوام كمان وعاجل. بيقولوا ايه خفيه والامتى هتكون خفيه، وذنبها بس ايه الناس اللي ماتت دي؟ كل يوم جنايه وكل ساعه ضحيه، ويقولوا في النهايه وراها ايه خفيه. والامتى انا مش عارف، همشي وانا خايف لحد يكون ورايا يضربني على قفايا ويقولوا دي خفيه. لصالح مين بتضرب وهدفها هو ايه؟ دوله طورة تهرب والماضي نعود اليه. ما يعدي يوم علينا الا ونكون بنبكي على شاب فجاه مات كان بينا يا ناس بيحكي على حلم عايش ليه يعيش امان لبلده، وفجاه الموت يلاقيه على ايد مصر زيه، بس مضحوك عليه بمبلغ مش كتير كبير و100 جنيه. يا ساده يا مسؤولين، دي مسؤوليه مين؟ مسبحه بورسعيد والامن دوره فين؟ واقف كان بيتفرج كانه كان بيهش على حبه غنم بترعي قدامه في حبه قش. وبعد البلوى ما حصلت بيقولوا كله تمام، مسكنا كم بلطجي وهنحكمه يا ناس اوان. وممكن يكون ضحيه ممسوكه كبش فدا للحاجه ايد خفيه، عارفينها هم طبعا، ولانها ايد قويه محدش قادر عليها ويقول ده هي دي. امن ده مش عارف ولا شله بلطجيه بتحمي دوله طرة على حساب الخلق دي. انا بدعي واقول يا رب واصرخ باعلى صوت، نعرف الله والخفي قبل يا ناس من موت. وزهقت من الكلام والافضل السكوت عشان ما نكونش ضحيه للحاجه ايد خفيه. كنت بحلم ولسه بحلم يكون ليا في بلدي مكان، يا ترى يا حلم هتتحقق ولا ده صعب كمان؟ مسلم ومصري وقلبي عامر بالايمان، جوايا خير لحب الغير وبحترم كل الاديان. لا ليا دعوه بالبرادع ولا حمدين ولا العريان، طب ليه قولوا لي مش لاقي ليا في بلدي مكان؟ ثوره وقامت، ثوره وقامت شاركت فيها وليا فيها حقي كمان، صديق واخ قدام عينيا ماتوا ليا في الميدان، طب ليه قولوا لي مش لاقي ليا في بلدي مكان؟ وطب ليه قولوا لي مش لاقي ليا في بلدي مكان؟ وعود كتيرة واه واه والف اه من الاخوان، وعود كتيرة وعدوها لينا وكله راح في خبر كان. اعمل ما بدالك يا عم مرسي، يا عم مرسي يا قول عبان، والفيصل بينا هو الميدان، زي ما جابك تحكم وتأمر بايده برضه يرجعك اللومان. ده مصر وطن للجميع مش للاخوان، يا عم مرسي مرسي يا عم يا قول عبان. سقف الفنان سقف الفنان.